الناس اللي ما تامنش بهاد الحاجة يقول لك c'est pas vrai. تقدر تكون c'est vrai، c'est juste انت بينك وبين روحك لازم تديها premier degré. هذا ما كان. حطوا كامل premier commentaire، راح تلقاو lien تاع خونا بيكينيو من وهران، الراب الوهراني en force هاد العام. ادخلوا كامل عنده، دعموه وقولوا له جيناك من عند المو. انا en tout cas خليت له commentaire، نتلاقاو كامل عنده. ماسونيه عندهم des techniques، une manipulation qui s'appelle le Mandela effect. Mandela effect هو l'effet de Mandela، هو un faux souvenir. حبيت نسقسيكم خوتي، اللوغو تاع Kit Kat كيفاش نعرفوه؟ Kit tiret 6 Kat. OK، نروح نحوس عليه في جوجل نصيبوه بلا tiret 6، Kit Kat مكتوبة direct. روح تشريها في bureau tabac تصيبها بلي بلا tiret 6. وين راح tiret 6 هذاك؟ بالك OK خوتي، marketing بدلوا لها اللوغو تاعها، c'est ça. OK معليش، حبيت نزيد نسقسيكم خوتي، شتو بيكاتشو؟ الزاكا تاع بيكاتشو شنو هي؟ واش من la couleur؟ صفرا بالكحل، صفرا بالاحمر. يا خو الزاكا تاع بيكاتشو كاع صفرا، واش بيك راك تخايل؟ من بكري حنا نشوفوها كاع صفرا. هذا هو l'effet de Mandela، هو un faux souvenir. حنا بيكاتشو نشفاولو بلي الزاكا تاعو صفرا بالكحل ولا صفرا بالاحمر، دوك ولات صفرا كاع. حبيتو نزيد نقربكم من المفهوم. OK، الشمس نهار اللي تولي تشرق من الغرب يقولوا لك انت كنت تخايل، من بكري تشرق من الغرب. نهار اللي ربي سبحانه يرفع الايات تاعو يطلعوا بابواب التوبة تغلق، يقولوا لك من بكري انت تخايل، كنت تفتح مصحف انت كنت تشوف كتيبة هي ما كانش تكزيستي. حبيتو نزيد نقربكم مفهوم اكثر. نهار الكعبة يولوا يطوفوا عليها مع عقارب الساعة، نتما يقولوا لك ثاني من بكري هما يطوفوا عليها مع عقارب الساعة، انت كنت تخايل كنت تشوفها عكس عقارب الساعة. donc c'est ça، اي حاجة كنا نشوفوها هكذا ولا ولينا نشوفوها هكذا، ومن بعد يجوا des générations يقولوا لك يا ودي انت غلط، انت صح اللي كنت تخايل. في الوقت اللي رانا فيه زادت الرذيلة وزاد الفجور، نهضروا على الدين بطريقة ماشي مليحة. les jeunes ولاو هما يديسيديو واش يديروا في حياتهم، خلاو دينهم، خلاو عيالهم، ولقاو الشيطان يعطي لهم la force. تلقى la liberté وواحد ما يقول لك لا لا، دير واش حبيت. لازم تامن بروحك، ولازم تامن باللي انت هو ربي وانا هو ربي وانت هو ربي، استغفر الله يا ربي. وراح تلقى الناس تعبدك، وكل انسان يدير القانون تاع روحه، يولي عندك ال droit باش دير واش تحب وكيما تحب وين تحب. والناس هاد الحاجة راهي مسميتها liberté. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فبعزتك لاغوينهم جميعا الا عبادك المخلصين، صدق الله العظيم. jamais جازت époque كيما اللي رانا فيها دوك، يحوسوا باش يخرج الشيطان. هذيك هي الطريق، هذيك هي الحاجة اللي تبان لهم مليحة، الشيطان فيه الخير، باش ولاو يمونيبيلو فيهم ب la philosophie، ب les médias، بالصحافه، ب les chanteurs، ب les artistes، بالممثلين، باش يقدروا ينشروا الكفر تاعهم والجنس تاعهم. دايرين في بالهم بلي لوسيفر يخرج نهار من جميع انسان ما يولي يامن بربي، واحد ما يولي يامن بالدين. وهذا واش رانا دوك نشوفوه في المسلسلات و les films و les séries. الناس ولا تحوس دير دراهم برك، كيفاش يجيبوا دراهم، يحوسوا غير على الدراهم، ما على بالهمش كيفاش يجيبوهم. يديروا دراهم à quel prix. تلقى طفله تروح تخدم ال passe، تصيب واحد يروح يسرق، تصيب واحد، المهم يتجالوا، المفيد دراهم برك، le but تاعهم دراهم. واحد يروح يغني، واحد يروح للقرايه يبعد عليها parce que يشوفها صعيبة، ويبعدوا كامل تاني على طريق ربي parce que تبان لهم عذاب. وهاد الناس ولات تخمم باللي ربي سبحانه يحب لك الشر والشيطان هو اللي يحب لك الخير. هذا واش داروا الماسونيه، لحقوا ال message باش تولي تشوف البشر هما الالهة، كيما رانا نشوفوا دوكا يديروا. تصيب واحد يسبك في commentaire parce que هذاك يعبد هذاك الانسان، ماشي يحبو ولا fan تاعو، يعبدو. ووالديهم كي ينصحوهم يشوفوها جهنم. هذا هو لوسيفر، وهذا واش يخليكم ديروا، وهذا هو le message ديالو. ماسونيه خيرت la technologie كوسيلة باش يلحقوا لكم le message تاعهم. نعطيكم exemple واحد اخر واقيل باش نقربكم من المفهوم. روح دير تيك توك، دير حاجة مسقمه في تيك توك ما تمشي لكش، روح عري في تيك توك وبدا تشطح، تشوف دراهمك شي يطلعوا، تشوف les vues شي يطلعوا. هذه هي الحاجة تاع الماسونيه، كل عفسه تشجع على الفسق وعلى الدعاره. واش رانا نشوفوا في les influenceurs دوكا، من جميع وحده تعري يطلعوا لها les j'aime، من جميع وحده تعري يطلع لها l'audience، يطلع لها les abonnés. donc هذا هو الزمان اللي رانا فيه، والتيك توك هذه هي la base تاعو دوكا. دوك من جميع تصيب واحد عنده محتوى ما يمشيلوش، لازم toujours يا يعري يا يقول كلام ماشي مليح ولا حاجة تهدف باش الناس تجهل. المفيد لازم يجهلوا بزاف ناس، هذا هو le but تاعهم. الناس جهلت، الناس ولاو يروحوا للسحور ولا يروحوا الشرك بالله، يشوفوا شواف، يروحوا même الاسمودياس اللي هو اسم اسماء العفاريت، دايرين في بالهم بلي صح البحر يتزعزع بصوتهم، البحر ويهيج بصوتنا، يكومباريو روحتهم بموسى في وسط جبال خاشعين. نفي الجن الى الجزر والجبال باش يقدروا يديروا الطقوس تاعهم والطلاسم تاعهم. عالم في ارض سافلين، في وسط جبال خاشعين. الناس راحت même لشمس المعارف، كتاب تاع السحور، والكتاب هذا عنده علاقة بالجنون وفيه des plans لأعمال سحرية. الكتاب هذا تاع شمس المعارف. نحكو دوكا على ال côté artistique تاع l'EP. Forum story ما عطاتلكم حتى رنة في راسكم؟ الهم عليك كيتهاطل، قفز ما كان لا تماطل، قاري تاريخ المحافل. الراجل جو عزيز، اليوم الفايا راي تفش الشركار وخلاص ومي علاش تشري في باش تنبش. بزيادة على هذا، ياكوزا le featuring مع ميستيريو اللي هو الين يانغ، يوتيليزاو فيه الرمز هذا اللي هو كل حاجة عندها العكس تاعها. الجهل عندك النور، عندك نهار الظلمة، عندك تكون خاسر تربح. وهذه هي العفسة اللي خلات ديدين ينسبيري بزاف le côté artistique تاع هاد l'EP. هنايا basé على ديدين تاع بكري مع ديدين تاع دوك، تسمى كل حاجة وال développement تاعها. على بها يوتيليزاو ياكوزا même ميستيريو، بكري كيفاش كان ودوك كيفاش ولا. donc هادي هي. كي نحكو côté artistique، جمعوا même هاد الرموز باش يلحقوا بهم واحد ال résultat، parce que لو كان ماشي ديدين تاع بكري ماناش رايحين نشوفوا ديدين تاع دوك. donc في style utilisé شعبي، الشعبي moderne، بصح الشعبي تاع دوك، الشعبي خلط له الراب. même كيهضر على ديوان الصالحين، même شغل ديوان الصالحين يحير في الديوان تاعنا اللي هو ديوان الشعبي بالمعنى، ويجبد نوطه تاع بكري، تاع الشعبي تاع بكري، ويدير لهم mise à jour تاع الراب. ديوانها وزاير ملموس هاي زيد، ديوان الصالحين حاير. كيف لحقنا la fin تاع la vidéo، من جميع معلومة قلتها وشوكاتكم ما دوهاش premier degré. عيش حياتك كيما تعرف، مع حنا نغلطوا بصح ما نروحوش طريق وين نروحو نشركوا بربي وكذا. donc كل حاجة في بلاصتها. المهم ديروا ثقة في ربي، ديروا ربي في قلبكم. même تغلطوا توبوا، normal، كاع حنا نغلطوا. لو كان ربي هكذا رحمته ماشي واسعه، وربي لو كان ما كتبش علينا في القران باللي حنا تاني عباد حنا نغلطوا، بصح شنو؟ نتوبوا. هذا ما كان. لحقنا la fin تاع الفيديو l'équipe، والسلام عليكم.